يما ذكريني من تمر زفة شباب. صيح صيح من العرس، من العرس فدوى روح الحلقك حنيتي. بعد بعد يما ذكريني، يما ذكريني من تمر من العرس محروم، من العرس محروم، حنيتي دم المصاب. بكى وناداه يا جاسم شبيدي، انا شبيدي، يا ريت السيف قبلك حزوريدي يا ابويا. بويا حالكم تخلوني وحيدي، انا وحيدي وعلى خيمي يا عم القوم تفتار. اجا حسين المجانة وشايله بيده، بويا انا وشاله بيده، لقى طير وغفل قطع وريده، يحضن شلون ما يحضن وليده، وليده علي الاكبر وجاسم عنده فد روح يا ابويا. بعد بعد للشباب، ها شاله شاله وخطن الرجلين بالقاع، شاله وخطن الرجلين انا بالقاع بالقاع، وينادي يا رملة حان الوداع. انا شبساع انقضيت يا يما شبساع جاسم، وانتهت قصة حياته يا يما. جابه جابه للخيمة، وين مخليه؟ مخليه بصف علي الأكبر، وقعد بنصهم الحسين يبكي على علي الأكبر تارة وعلى القاسم تارة أخرى. ساعد الله قلبه. اجت الوالدة العزيزة، اجت رملة، دخلت زينب قالت لسيدي أبا عبد الله، هاي الأم الحزينة رملة اجت تبكي على وليدها القاسم. وهاي السنة هواي عندنا شهداء، هواي فاقدين من أحبابنا ومن شبابنا ومن خيرة أبنائنا. ها ساعد الله قلبك يا أبا عبد الله. قالها أخويا زينب يعني أطلع من الخيمة؟ قالت له إيه أبو علي أطلع من الخيمة، أريدك تتخيل الموقف. طلع الإمام الحسين وهو يقول لا حول ولا قوة إلا بالله. شون موقف؟ دخلت الوالدة، بالخيمة اجت رملة تشوفه، يما الولد، يما الولد، يما الولد، انا بالخيمة اجت رملة تشوفه، انا تشوفه ونامت بطول الوالدة الملهوفة، نامت بطول الوالدة الملهوفة، تقول له يا ابني بقت وحشة الحوفة يا الولد يا يمه. تحرق القلب. ها اسمع بعد شو تقول له؟ تقول يما يما توي تمشى بالثنية بالثنية، انا بالثنية رد الولد مشيولي لي الولد يا يما، خلاه عم بين ايديا ايديا يا صغيرون، مو وقت المنية. يا شمتك يا وليد حلوة حلوة حلوة، ويا فرقتك يا الولد بلوى. اوف يما شوف الزمان انا شلون سوى سوى سوى، خلاني بقمر قلبه تجوى. كان يصيح جاسم انا لا تونين يا رملة بهيدة، يما لا تنوحين يا يما، ذكريني اذا شبان تلقين، واذا شفت شباب بزفة يمشون يا يما. بزيارة الأربعين ها رجع الضعن من الشام الى كربلاء، قعدت رملة يم قبر وليدها. شو تقول بالله؟ تقول بعدني بعدني مدور هنا وبجفوف حنا، بعدني مدوهنا بجفوف حنا حنا حنا، اسوي لك عرس كنت اتمنى الولد يا يما، وهسه ايسيت وقطعت ظنا يا عريس امك جدتك اليوم، انا فك عينك عليها وشيل الهموم، انا يا صغيرون ما شبعت بالنوم يا يما، قوم البس ثياب العرس قوم يا عريس يا ابني يا الولد يا ابني الما تهنى، يما بدلنا الهلاهل يما ونا، يا شبان ما حد جاب حنا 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 لوليد الذبيح طوير جنة. اي والله الولد يا ابني ابو علاوه هذا سمعون، وانت ابو علي هذا الشهيد البطل ها. وهاي الليلة ليلة الشباب يتذكروا وليده بعد شي يقول له يا ابني لا تنام وخاطري مكسور، يا ابني لا تنام وخاطري مكسور، يا سباح القلب اقعد وحاجيني يا ابويا. أطف بيش نار الدهر لو شاب قلبه بالحزن معذور، لو شاب لو شاب أنا فيز واترخص الدمعات، لو شاب لو شاب يمر واذكر شباب الغاضرية، يمر واذكر شباب الغاضرية. بهاي الأبيات، بهاي الأبيات وأريد أختم إن شاء الله، لكن أريد أذكر الشهيد علاوة رحمة الله عليه، أبو حاضر ويسمع هذا الكلام، وشهيد وحق علينا لازم نذكره هاي الليلة، وأنا واقف قبال صورته وابناء منطقته وكل أحبابه. شو تقول له بالله؟ يخاطب أبوه، والله من أول يوم اللي أقربي لحد هذا اليوم كل ما أجي ولا لا تنسوا ليدي. نقرأ له هاي الليلة، تقول له الدهر كانون لبحشاي وياه، وجبت عمر بواج ودمع ابويا، جبت عمري بواج ودمع وياه، شلون انسى قضيت العمر ابويا يا ابويا، انا شلون انسى قضيت العمر ويا ويا ويا، ويا غم الروح اذا تنساه هي الولد يا ابويا. تقول له يل بعدك شباب بعمر الزهور، الزهور الزهور لك يحلى العرس مو نوم القبور. الحنة تلوق لك بويا ويعطر البخور، وصينية عرس مو ماي كافور. اش ما ابكي، هذا ابوه يقول اش ما ابكي الفقد علا ومعذور يا الولد يا ابني. محضر شموع عرسك بعدهن بعدهن، ومحضر لك يا ابويا حنه. ولا طاري شل منك، وصلنا وصلنا ايسنا بعد منك ترحنا. اخر بيت بالله، شو تخاطبه، شو تقول لوليدك علاوي من هذا مكانك وعينه عليك يا الابو يشوفك محترق قلبك عليه. تقول له سهم فرقاك اجل القلب خله خله، وخل يجري الدمع بجفاك. بويا خلا خلا علي تدري اظن فرقاك. بويا الولد بويا علاوي تدري اظن فرقاك. خله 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 ميت ولا قطعتك هاي بي يا ابويا. انا ميت ولا قطعتك هاي بي. للقاسم بن الحسن وانت قاعد بمكانك نقرا هاي القصيده ان شاء الله، وكنا حافظينها نقراها بصوت واحد رجاء حسين، وكنا عندنا حوائج. يوم ما ذكريني من تمر زفة شباب، صيح صيح من العرس من العرس، فدوى روح الحلقك حنيتي. بعد يما ذكريني، يما ذكريني من تمر من العرس محروم، من العرس محروم، حنيتي دم المصاب. شمعة شباب من يطفوها، شمعة من بعد على حساب الإمام الحسن، شمعة من حنتي حنيتي دمي والجفن ذار التراب. يما ذكريني يما ذك من تمر من فد النيبة راضع بصاف الحليب، وبهالشهادة صار لي قسمة ونصيب. حفيت بدمي خل يفرشوها، حفيت بدمي. خلي يفرشوها. حنتي دمي حنتي دمي والجفن ذار التراب. يما ذكريني يما ذك اي من تمر اي يوم المبارك اصبح الدين شهيد وافزع العمي من يظل بالطف وحيد. انا يوم المبارك اصبح الدين شهيد وافزع العمي من يظل بالطف وحيد. رملة مصابي خلي يعزوها رملة مصابي خلي اي حنتي دمي الك حن والجفن والجفن. اي يما ذكريني يما ذكريني من تمر اي اهلي وصوني بالوفا يوم الطفوف ومن دم وريدي يصبح خضاب الجفوف. الحافظ وياي يقرأ أهلي وصاني بالوفا يوم الطفوف ومن دم وريدي يصبح خضاب الجفوف. اي هذه وصيتي يلتي سمعوها. احشي ويا القاسم هذه فدوى اروح لك يلتي سمعوها. حنتي حنتي دمي والجفن ذار التراب. يما ذكريني يما ذكري اي من تمر من تمر يما ذكريني من تمر زفت شباب.